والصلاة والسلام على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه والأئمة المحدثين. أما بعد فأؤمن بالله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس الأنعام بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العارف وأما القاسط فهو الجاري. نقرأ على شيخنا المحدث أستاذ العلماء عالم الكامل محمد بن سعد رحمه الله وقد في الدارين. وفي قال فرق عن الشيخ محمد صلى رحمه الله وراعه عن الشيخ محمد ادريس الشاملي عن فاضل محمد الشيخ بشار الشيخ رحمه الله عن فضيل الشيخ الامام رحمه الله الرحماني عن الشيخ الجليل كريمين الشيخ العلامه قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم الطاهري رحمه الله عليه والشيخ العلامه فقيه عاصم الشيخ احمد الجوهري وهما يرويان عن العارف بالله الشيخ عبد الغني المجددي عن مولانا الامام المجدد الشيخ محمد اسحاق الدائري عن الشيخ عبد العزيز التيمي عن العارف بالله الشيخ ولي الله احمد بن عبد الرحيم النقشبندي قال قال الشيخ عبد الله محمد بن ابراهيم الكردي قال قرأ والدي الشيخ ابراهيم الكردي قال قرأت على الشيخ احمد القشاشي قال قرأ الشيخ احمد بن عبد القدوسي الجامعي قال قرأ الشيخ محمد بن احمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد اخي يحيى الانصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ المجدد حافظ الحجة أحمد النعلي بن حجر العسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد الطرفي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب عن الشيخ سراج المسلم بن مبارك عن الشيخ عبد الأول بن عيسى الهرمي عن الشيخ عبد الرحمن بن ظفر الداودي عن الشيخ عبد الله بن أحمد السلفسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفريدي عن الإمام الجليل حافظ الحجة بن علي أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بكر الجعفي البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا لظهوره وعلومه آمين. قال حدثنا أحمد بن شعبة قال حدثنا محمد بن فضيل عن عبادة بن القعقاع عن أبي زرعة رضي الله عنه وعن أبي هريرة رضي الله عنهم أجمعين قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان عن اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده